Donc on va rappeler un petit peu ce qu'on a vu la séance précédente. Bon, je fais la première commande, je fais la commande PWD. Il y a cette commande, qu'est-ce qu'il fait? Il affiche le répertoire courant. Donc, avec la position de l'UTFL. La commande CD, l'objectif d'elle, c'est de se déplacer dans les répertoires. Je donne le répertoire à un autre répertoire. Je fais la commande LS, c'est pour afficher le contenu de le répertoire courant. Je fais la commande mkdir. Son objectif, c'est de créer des répertoires. Je fais les deux méthodes pour créer des répertoires. Je fais la commande rm, c'est pour supprimer que ce soit des fichiers ou bien des répertoires. Je fais la commande cat, la commande more, la commande less, c'est pour afficher des fichiers. Je fais la commande date pour afficher la date. Passwd pour changer le mot de passe d'un utilisateur. La commande uname pour afficher des informations sur le système. Et la commande wc pour calculer le nombre de lignes, le nombre de mots et le nombre de caractères dans un fichier. Donc, les la commande cp, la commande mv ou la commande links. Plus un petit peu, on va voir quelques options de la commande cat. Très bien. Donc, nous avons la commande cat. Nous avons la commande cat. Donc, نمشيو l'emplacement فين وقفنا. Donc, mkdir, وصلنا ل 4. D'accord. Donc, une autre façon pour créer des répertoires, bien des fichiers. Donc, pwd, je suis dans le bureau. Donc, je vais essayer de créer un fichier sur le bureau. Et en même temps, نعمرو هاد le fichier. البارح شفنا une commande pour créer un fichier vide, n'est-ce pas? Il y a la commande touch. كتكريي لك واحد الفيشي خاوي. دونك هذا فيشي كي فيد. الا بغيتي تكريي وتعمر او ميم طون كتخدم لا كوموند كات، كدير كوم سا كات وكدير لو سيمبول ديال سوبيريور هذا وكدير F2 لو نون ديال الفيشي. دونك اون فوا كتكتب اونتري كيعطيك باش تكتب à l'intérieur du fichier. Donc, on dirait par exemple bonjour RI, bonjour mythique, bonjour SL. Donc, فاش تكمل الكتابة كدير CTRL C ولا CTRL D. C'est bon? Donc, إلا درت double clic على F2, vous allez voir que كاين هاد. Donc, 4. L'écriture كتصلح pour créer le fichier et écrire en même temps. Donc ماشي تكريي بوحدها خاويه عاد تبدا تكتب. Donc cat ou le symbole de supérieur ou le fichier, il fait les deux opérations en même temps. كتكريي le fichier وكتعطيك la main باش تكتب. Pour afficher le contenu ديال fichier باش نافيشيوه كندير عاوتاني cat. شوف الفرق ما بين هادي وما بين هادي. دونك هادي كتكريي الفيشي وكتكتب فيه وهادي كتافيشي. شفنا لا كوموند الاخرى اللي كتافيشي سي لا كوموند مور، حتى هي كتافيشي. ولا كوموند الاخرى اس اف، دونك حتى هي كتافيشي. شوف الطريقه ديال لافيشاج كتختلف. صافي. بون هاد الكات هادي عندها واحد لوبسيون، هادي عندها لوبسيون موان ان. Donc, il est dans 4 F2. Je vais le contenu du fichier. 4 moins N F2. شنو الفرق؟ شنو الفرق ما بين هاد الكتابة هادي وما بين هادي؟ هو لي نيميرو. كتعطيك لي نيميرو ديال لي لين. فاش كتزيد لوبسيون موان N كتعطيك لي نيميرو ديال لي لين. شفتوها؟ Donc هي l'option اللي كاينه هنايا. Donc pour créer انا قلت لكم pour la création d'un fichier كدير 4 وكدير le symbole de redirection كتعطي السميه ديال الفيشي، كتبقى تكتب حتى تكمل كدير contrôle D. ها هي contrôle plus D فاش تسالي la saisie. بغيتي تافيشي بغيتي تافيشي le contenu ديال ال fichier، كدير cat و le nom ديال ال fichier. Donc تقدر تزيد معاها cat -n. هاد ال -n لاش كتصلح؟ Affiche le fichier d'un coup en numérotant les lignes. كتعطيك les numéros ديال les lignes. C'est clair? Donc شحال بقى لنا دابا من commande؟ بقاو لنا جوج ديال les commandes، بقات لنا ثلاثه ديال les commandes، بقات لنا ال cp وال mv و ln. صافي. Donc نشوفو هاد ln هي الاولى، تبعو معايا هاد ln هادي، نمشيو نشوفو les caractéristiques ديالها. Donc ln، voilà. Donc ln ال signification ديالها هي links، links هي des liens. Il permet de créer des raccourcis. Donc عارفين شنو هما les raccourcis؟ شنو هما les raccourcis؟ Bon, normalement هاد Google Chrome هذا c'est un raccourci. باش تعرفوا raccourci، كتعرفوا بهاد ال flèche هذا اللي هنايا، فاش كدير عليه double clic فين تيديك؟ تيديك لل programme فين كاين. Donc ها ال programme normalement فين كاين، ها ال target ديالو، ها فين كاين، شفتوه كاين في C:/Program Files/Google/Google Chrome applications et cetera. هنا فين كاين Google Chrome en réalité. ولكن انا داير هذا ال raccourci هذا في البيرو باش une fois ندير double clic يديني ليه. Donc صعيبه ان كل مره نبغي ندخل للكروم نبقى نمشي لهذا ال chemin هذا فين كاين. D'accord? Donc هذاك كيتسمى raccourci، اختصار، بالعربيه اختصار. صافي. Donc هاد ln هادي كدير ليا des raccourcis، ln كدير des raccourcis. Bon، هاد les raccourcis فيهم جوج ديال النواع. صافي، les raccourcis فيهم deux types، فيهم des liens symboliques و des liens physiques. Liens symboliques و les liens physiques، les liens symboliques و liens physiques. حنا غنشوفوا الفرق بيناتهم. Donc lien symbolique كنديروا ليه هاد ال s هادي. Donc دابا تبع معايا مزيان، انا ما غاديش نقول لك la différence، انت اللي غادي خاص، donc من خلال ال démonstration خاصك تعرف la différence بيناتهم. صافي، من خلال سميتو démonstration انت خاصك تعرف la différence. عندنا واحد ال fichier سميتو F2، ها هو عندنا واحد ال fichier F2. هاد F2 هذا غنكريي ليه ال lien ديالو. Donc غندير la commande ln، ال lien غنسميه lien physique، غنسميه P ديال F2. Donc شنو المعنى ديال هاد la commande؟ تنقولو créer ليا un lien physique ديال هاد ال fichier F2. صافي. Donc je fais entrée. Bon, pardon، قلبت هادو. Donc ln normalement خصني ندير F2 عاد تندير السميه ديال ال lien. Donc créer ليا le lien P، lien physique ديال fichier F2. Voilà، ها هو تكريي، شفتوه هنايا. Bien sûr l'affichage ما كاينش ال raccourci. دابا شوفوا معايا l'affichage، غادي ندير cat ديال F2 فيه دوك les trois lignes اللي درنا، ندير cat ديال lien P فيه نفس القضيه، شفتو؟ دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نجربو نبدلو في ال contenu ديال F2 ونشوف واش غادي تبدل lien P ولا لا، يعني واش تابعه، واش يعني الا درت شي modification في F2 واش غادي تبدل directement في lien P ولا لا. Donc غادي نجي ل F2، غندير par exemple bonjour lien P ونسجل. فين بدلت؟ في ال F2. Donc غادي نعاود نافيشي ال F2، cat F2، ها هي تزادت عندي ديك la ligne. غادي ندير cat lien P، نفس القضية. Donc chaque modification درت على le fichier source كتبدل في le lien physique. دابا فاش غندير ls -l، شوفوا معايا هنا. هو اللي P مع F2، شتيو دايرهم بنفس ال couleur، شتيو دايرهم بنفس ال couleur. الا قلت لك هاد lien P شنو هو النوع ديال ال fichier اللي، شنو هو النوع ديال هاد ال fichier؟ قلنا النوع ديال ال fichier كنمشي la lettre الاولى هنا، الا لقيتي tiret يعني c'est un شنو؟ c'est un fichier normal، يعني معتبر هاد ال fichier هذا un fichier normal، صافي. Donc chaque modification في lien physique، le fichier c'est un fichier normal، دير ليه tiret. فاش كتبدل شي حاجه في ال F2 كتبدل في ال lien P، صافي. شوفوا معايا دابا، الا مسحت ال F2 واش غيبقى ال lien P خدام ولا ما يبقاش خدام؟ Bon، قبل ما نديرو هاد l'opération غادي ندير bon، غادي نزيد انا l'option هادي، ما عمرنا ما شفنا هاد l'option، يلاه اول مره. Juste شوفوا هاد ال numéro ديال F2 مع lien P، le même numéro، هذا كيتسمى le numéro ديال l'inode، يعني l'emplacement ديالهم في ال disque dur، فين اش من emplacement، صافي. Donc ها هما. Donc شوفوا دابا انا غادي نمسح ال F2، rm -rf F2، انا مسحت ال F2، دابا غنمسح ال F2، مشات ال F2. شوفوا lien P باقي، نديرو ls -l، ها هو lien P مبقاش عندو داك ال couleur اللي كان فيه، fichier normal. واش باقي ال contenu ديالو ولا لا؟ Cat F2، pardon، cat lien P، حيت F2 مسحناها، باقي le contenu ديالو، صافي. Donc غادي نريزيميو la commande باش كنكريي lien physique، كندير ln، كدير fichier وكدير السميه ديال lien physique، السميه ديال ال lien، صافي. فاش كدير هاد la commande كيتكريا لك ال lien. Le type ديال ال fichier c'est un fichier ordinaire، puisque عندك tiret هنايا، اي حاجه بدلتيها في le fichier source كتبدل لك le lien physique. فاش كتمسح le fichier source ما كيتمسحش لك le lien physique، صافي. دابا تبعوا معايا، غادي نكريي lien، انا غادي نمسح هاد ال lien physique، غادي نمسحو. دابا شنو غنديرو؟ غادي نكريو lien symbolique. Donc انا غادي نبدل في هاد le fichier هذا، غادي نبدل في هاد F1 puisque déjà كاين عندنا. Donc نديرو bonjour mir، bonjour RI، bonjour Teams. Donc نديرو ls -l. Donc le fichier ديالي F1. دابا باش نكريو lien symbolique شنو كنديرو؟ ln -s، lien symbolique كنزيدو -s يعني symbolique، كنديرو F1 وكندير السميه ديال lien، غنسميه lien s، صافي. ln -s باش نقول lien symbolique، ال fichier source هو F1 اللي بغيت نكريي ليه le lien، والسميه ديال le lien. Entrée، ها هو le lien تكريا، شفتوه؟ شفتو داك السهم اللي هنا؟ شفتو السهم ديال ال raccourci اللي طالع؟ دابا شنو الفرق ما بين ال physique وال symbolique؟ ال physique كريا واحد ال fichier اخرى بحال كوبا هاد ال F1 كوباها في fichier واحد اخر، وال lien symbolique هادي ماشي copie، فاش دير double clic راه تيديك لهنا. Donc on fait clair. Donc نديرو cat F1، ها هو عطاني le contenu ديال F1، cat lien s. Normalement هنا ال contenu ديال lien s راه ماشي هادشي، راه داني ال F1، صافي. المهم pour le moment عندهم نفس le contenu. غادي نحاول نبدل شي حاجه في ال F1. Donc bonjour lien s، انا بدلت في ال F1، je fais cat F1 نبدل، je fais cat lien s تا هو نبدل، صافي. شوفوا معايا دابا le type ls moins l. شوفوا معايا le type، شوفوا ال lien S كيفاش كتبوا، يعني هاد ال lien S كيديك ل F1. شوفوا معايا le type ديال ال fichier فيه L. عقلتو على هاد L اللي كنا شفنا في ال chapitre الاول؟ يعني فاش يكون عندك L هنا يعني c'est un lien. هاد L هادي يعني c'est un lien symbolique، c'est un lien symbolique. C'est clair؟ دابا شنو غيوقع الا مسحت ال F1؟ ls، الا مسحت ال F1 وغادي ندير rm moins rf ديال F1. شوف le lien باقي، le lien باقي. Donc غادي ندير ls moins l باش نشوف l'affichage شنو وقع فيه. شوف شنو عطاني هنايا، عطاني هاد lien S ولات بالحمر، عطاني هاد ال F1 كت clignoter. يعني شنو تيقول لي؟ بحال شنو تيقول لي؟ تيقول لي هذاك ال lien اللي كان تيديك ال F1 راه مبقاش خدام، حيت ال fichier F1 supprimé ولا déplacé. Donc دابا الا affichيت ال lien واش غادي afficher ولا لا؟ لا، ما يعطيك حتى حاجه. C'est clair. Donc pour résumer, donc lien physique كيفاش نكريوه؟ كندير la commande ln ال fichier اللي بغيتي تكريي ليه ال lien، وهنا كدير lien physique، السميه ديال lien physique. Donc اشنو تيوقع هنايا؟ Le fichier كتكريي انت le fichier، lien physique كيدير une copie وكيسميها lien physique. C'est une copie. Donc انت الا supprimيتي هذا غادي يبقى ما عندوش مشكل، ولكن copie متعلقه به. اي حاجه زدتيها هنايا كتزاد هنايا، اي حاجه نقصتيها من هنا كتنقص من هنا، ولكن الا supprimيتي هذا كتبقى لك la copie ديالو هنايا. صافي. دابا ال lien symbolique ب la commande moins s le fichier والسميه ديال lien symbolique. صافي. Donc فهاد l'opération شنو تيوقع؟ هذا هو ال fichier ديالك. هنا في ال lien symbolique ماشي copie، c'est juste un raccourci اللي كتديك لهنايا. Donc انت كتكتب شي حاجه هنايا، فاش تكليكي هنايا ولا تدخل لهنا كيديك كيلوحك لهاد l'emplacement. هذا ماشي fichier à part، c'est un lien raccourci. Donc انت فاش كدير double clic هنايا كيصيفطك لهنا، فاش كدير des modifications هنايا راه ما تيطبقوش هنا، ما تيطبقوش في ال lien symbolique. هاد ال lien symbolique c'est juste une liaison اللي كتلوحك هنايا. D'accord. ال problème دابا اللي كاين هنا فاش كت supprimer le fichier source هذا ما تيبقاش يلقى فين غادي يديك، donc كيولي un lien cassé، بحال هذيك la liaison كتهرس. Donc ما تيبقاش هاد le lien symbolique. شنو بقى لنا دابا؟ بقاو لنا les commandes cp مع les commandes rp. Pour cela, nous allons créer une petite arborescence. On va créer une arborescence NTIC TRI TDI MIR. Donc, on va créer هنايا TRI 1 TDI 1. هنا غادي نكري TRI 2 TDI 2. هنا ال MIR غنكريي MIR 1. Bon غادي نكريي هنايا واحد ال fichier F1، هنا غنكريي F2، هنا غنكريي F3، هنا غنكريي F4. هادو sont des fichiers F5. يلا donc nous allons créer هاد l'arborescence ensemble. Donc باش يبقى باين لكم هادو غنكتبهم شي couleur واحد اخر. Les fichiers غنكتبهم بشي couleur واحد اخر باش يبقاو باينين. Donc هادي F1، F2، F3، F4، F5. صافي. يلا donc on va créer de l'arborescence. Donc غنديروها في ال bureau. Donc clear. Donc mkdir -p mythique slash. Donc شنو كاين تحت mythique؟ كاين TRI virgule TBI virgule mir. Donc شنو كاين تحت TRI؟ TRI فيها TRI 1 و TDI 1. Donc غتجي تحت TRI غدير slash وغدير les accolades فيها TRI 1 وفيها TDI 1، ياك؟ TRI 1 TDI 1، و TDI تحت منها TRI 2 virgule TDI 2. Donc les fichiers ما كنكريوهمش ب mkdir، ياك؟ وال mir تحت منها mir 1. Donc ال mir غنديرو slash mir 1. Donc دابا كرينا les répertoires هما. نديرو tree mythique باش نفيريفيو. Donc ال mir تحت منها mir 1، TDI فوسط منها TDI 2 TRI 2، و TRI فوسط منها TDI 1 و TRI 1. متفقين؟ دابا غادي نمشي نكريي les fichiers فوسط من سميتو les répertoires. Donc غادي نمشي ل TRI. Donc cd mythique، ولا غندير نيشان touch mythique slash TRI slash TRI 1، نسميوها F 1، ياك؟ نديرو ديال الثانية TDI 1، نديرو فيها F 2. TDI 1 نديرو فيها F 2. زيد من بعد TDI TRI 2، TDI TRI 2، TDI TDI TRI 2 نديرو فيها F 3، و TDI TDI 2 نديرو فيها F 4، et finalement mir 1 F 5. Touch mir 1 F 5. Voilà. Clear. Donc 3 F5، هنايا عندك F4، هنايا F3، هنايا F2، هنايا F1. صافي. Bon دابا عندنا la commande cp. La commande cp. La commande cp شنو كدير؟ Il permet de copier. Il permet de copier. Donc الا بغيتي تكوبي واحد ال fichier، بغيتي تكوبي واحد الريبرتوار، كتخدم ب la commande cp. دابا شنو غنديرو؟ غادي نحاولو هاد ال F 1 هادي، شوفوا معايا هاد ال F 1، هاد ال fichier هذا غادي نهزو نكوبيه حدا ال F 5 في ال mir 1. Donc هاد ال F 1 هذا غادي ندير ليه copier ونحطو في ال mir 1. كيفاش غنديرو la commande؟ غنديرو la commande cp، ها هي. Donc chemin فين كاينه la source؟ فين كاينه هاد ال F 1؟ كاينه في mythique، ياك؟ كاينه في mythique، من مورا TRI، من مورا TRI 1، من مورا F 1، ياك؟ هادي le fichier source اللي بغينا نكوبيو. كدير espace وكدير فين بغيتي تكوبي. بغينا نكوبيوه في mythique، في ال mir، في ال dossier mir 1. متفقين؟ Donc تنقولو copier هاد le fichier هذا F 1 وحطو ليا في هاد l'emplacement هذا. Copier هاد le fichier هذا. حطو في هاد l'emplacement هذا. هنا الا غلطتي في شي chemin، la commande ما غاديش تدوز. هنا خدمنا بال chemin relatif هنا وهنا، حيت اصلا انا كاين في البيرو، يعني نتيك عندي في البيرو اصلا. شفتو؟ نتيك ها هي عندي في ال bureau، d'accord. Donc ما خفتي تغلط، دير chemin absolu، صافي. غدير chemin absolu، بدا ب slash وهبط حتى توصل لنتيك. حنا غنديروها في l'exemple الثاني، صافي. Donc نتيك، شفتو هاد ال F1 اللي كانت هنايا تهزات copiée منها وتحطات هنايا، صافي. ال F1 اللي كانت هنا تهزات وتحطات copiée منها في الميل، صافي. دابا بغينا نهزو F2، بغينا نهزو F2، ولكن بغيت نخدم ال chemin absolu، ال chemin من la racine. Donc غندير copier /home/l'utilisateur stantic/bureau/ntic/TRI/TRI1/F. هذا ال chemin absolu بادي من la racine وهابط. فين بغينا نحطوها؟ /home/stantic/bureau/ntic/mir/mir1. بغينا نكوبيو TDI1، donc TRI TDI1 TDI1 TDI1، بغينا نكوبيو F2، ياك؟ C'est comme ça. Bon، هنايا le chemin absolu ساهلين، ولكن راه فيهم تماره. Donc /home، شوف هاد ال partie كامله معاوده عندك هنايا ومعاوده عندك هنا. Donc à quoi sert تبقى تعاود فيها؟ Donc انت رد البال البلاصه اللي انت فيها وكمل على ال chemin ديالك بحال كيما درنا هنا، صافي. شنو درنا دابا؟ شدينا copie ديال F2 وحطيناها فين؟ في ال mir 1. Entrée، نعاودو نديرو la commande tail. شفتو؟ شدينا copie ديال F2 وحطيناها في ال mir 1. اشنو دابا درنا؟ درنا copier، صافي، درنا copier. نقدر ندير copier ون renommer، بحال دابا بغيت نهز F1، بغيت نهز هاد le fichier هذا اللي كاين هنا ونكوبيه هنايا بشي سميه واحده اخرى. بغيت نهز F1 ونحطو هنايا، ولكن يكون بسميه واحده اخرى، نحطو بشي سميه واحده اخرى. Donc شنو غندير؟ cp نتيك TRI TRI هادي la source، بغيت نديرو في نتيك mir 1. هكا درنا قبيله، الا خليتيها هكا غيتكوبي بالسميه ديالو F1. الا درتي السميه اللي بغيتي جديده FX، غادي تولي سميتو FX، صافي. هنا اللي درنا قبيله، هادشي اللي درنا قبيله، هنا fichier وهنا ريبرتوار، هنا dossier. هاد ال fichier غيتحط بنفس السميه في هاد le répertoire. هادي هي la commande اللي درنا قبيله. بغيتي يتحط بشي سميه واحده اخرى، كدير slash وكدير FX. Donc نديرو la commande نتيك، voyez هاد FX راه هو F1، تبدلات يلاه السميه، seulement le nom qui a changé، صافي. Très bien. دابا شوف، بغينا نهزو ال TRI كامله، بغينا نهزو ال TRI كامله ونديرو ليها copie نحطوها في ال mir. بغينا نهزو ال TRI بداكشي اللي فوسط منا كامل وبغينا نحطوه في ال mir، يعني تكون عندي ال mir فيها mir 1 وتكون هنايا ال TRI بداكشي اللي فوسط منا. شنو غنديرو؟ غنديرو cp نتيك TRI، هذا هو le répertoire source TRI هو اللي بغينا نكوبيو. فين بغينا نحطوه؟ بغينا نحطوها في mythique/lire، ياك؟ Bon، هنا la commande ما غاديش دوز. شنو تيقول لي؟ تيقول لي omission du répertoire. تيقول لي راك خدام ب les répertoires، يعني هاد cp بوحدها كتكوبي لك على les fichiers، ما كتكوبيش les répertoires. الا بغيتي تكوبي un répertoire، يعني بغيتي تكوبي un dossier، هنا خصك تزيد واحد l'option اللي هي -r. هي هادي -r. Copier un répertoire et tout son contenu. Copier un répertoire et tout son contenu. C'est clair. Donc, إلا بغيتي تكوبي في répertoire في répertoire، خاصك ضروري دير l'option -r. Donc شنو غنديرو هنايا؟ نفس la commande اللي درنا قبيله، كنزيد لها -r. cp -r TRI، غنديرو la copie في ال mir. Entrée. نديرو la commande tri mythique pour voir. شتا؟ Donc شوف mythique mir، ها هي تكوبيت فيها TRI بداكشي ديالها، وبقات عندي bien sûr la source كاينه في بلاصتها، ما تبدلاتش. صافي. Donc c'est très simple. CP, il permet de copier. كدير CP le fichier source ou le fichier de destination، ou la source ou la destination. إلا كنتي خدام ب les fichiers راه عادي، donc ما كتحتاج des options، كدوز. إلا كنتي خدام ريبرتوار، بغيت تكوبي ريبرتوار، كتخدم -r. شوف، عطاوني la commande اللي غتكوبي ليا F4، تكوبي FTDI1. عطاوني la commande qui va copier F4 في TDI1. F4 في TDI1. Vous écrivez ça في le commentaire. Donc la commande c'est cp mythique TDI F4. شنو نكوبيوها؟ Mythique mythique. فين بغينا نكوبيوها؟ TRI TD TDI1. F4 بغينا نكوبيوها في TDI1، تولي حدا ال F2. ها هي. نعاودو نديرو la commande tri. Bon، دابا la commande عطيتوها ليا صحيحة، ياك؟ دابا انا غادي نخربقكم شي شوية. دابا انا كنمشي zéro، ياك؟ دابا غادي نمشي ل TDI، CD TDI. عطيني دابا نفس la commande، pardon، CD، ندخل mythique على TDI. انا دابا كاين في TDI. عطيني la commande اللي كتكوبي ليا F4، toujours F4، تكوبي ليا في TRI1. ودابا رد البال مزيان و analysez. كاين دابا انا هنا، عطيني la commande اللي غتكوبي ليا F4، تكوبي ليا في TRI1. Donc بالنسبه لهاد la commande هادي، la partie الاولى c'est clair، c'est juste، حيت ça dépend de la position. في TDI كتبان عندك TDI2، في TDI كتبان عندك TDI2، ما عندكش مشكل. فاش تيبغي analyser الاخرى، هاد mythique هادي راه تيقلب عليها في TDI، هاد mythique تيقلب عليها في TDI ما كيلقاهاش. Donc انت شنو خصك تقول له؟ خصك تقول له خصك ترجع marche arrière. ها دابا مزيان، شتي دابا la commande اللي عطاتينا مزيانه je pense. Voilà. Bon، تتقول له خصك ترجع en arrière، خصك ترجع للور، عاد غتلقى mythique، عاد تدخل في TR. فهمتوا؟ Donc la commande الصحيحه هي cp TDI2 F4. دابا انا كاين هنا وبغيت نمشي لل TRI، اشنو خصني ندير؟ خصني نرجع بعدا mythique. غندير deux points slash، عاد غادي ندخل tr. هاد deux points هادي راه رجعتني ل Ntik، ومن Ntik باينه عندي TRI. عاد غندير TRI وندير entrée. دابا la commande دازت sans problème، ça marche. Donc afficher l'arborescence, vous voyez. C'est clair. واخا نديرو un autre exemple. انا غادي نمشي دابا ل mir 1، نمشي ل mir 1. Donc cd deux points Ntik cd mir 1. انا كاين في ال mir 1، انا كاين في ال mir 1 هنايا فين كاين. بغيت نكوبي هاد ال fx هادي، بغيت نكوبيها في tdi، يعني تكون هنايا. يلا عطونا la commande fx، بغيت نكوبيها في tdi هنايا في هاد البلاصه تجي fx في tdi. Donc vous me donnez la commande. حنا كاينين في ال mir 1، حنا كاينين في mir 1. Donc شنو غنديرو؟ غنديرو cp fx، باينه عندنا fx من ال mir 1، شفتها mir 1 تبان عندي fx. دابا هادي فين بغينا نكوبيوها؟ نكوبيوها في tdi. Donc خصني نرجع لل mir ونرجع ل Ntik وعاد ندخل tdi، شفتو؟ Donc غادي نديرو deux points slash، donc تبقى متبع. انا دابا في ال mir deux points، انا في Ntik باينه ليا tdi هاي. وباش تعرف راسك ال chemin صحيح كدير tabulation كتخدم لك، شفتيها؟ كدير tabulation كيكمل راسو باش تعرف ال chemin صحيح. Donc نافيشيو l'arborescence عاوتاني. ها هي fx. La commande دابا اللي غتمسح ليا هاد TRI هادي، غتمسح TRI بداكشي اللي في وسط منها، c'est la commande rm. Donc غادي نرجع انا في ال mir وندير rm moins rf ديال TR، صافي. Donc نعاودو نديرو tree deux points slash deux points، pardon، tree deux points، شفتها؟ Donc مشات عندي ديك TR اللي كانت هنايا. Donc ال mir فوسط منها mir 1، tdi فوسط منها ديك les informations ديالها، TRF. Donc ça concernant le CP. بقات لي la dernière commande، c'est la commande MV. La commande MV. Bon، هنا هاد les parties خصهم la pratique. Donc خاصك تدخل تكري واحد l'arborescence وتبقى دير des tests. غنشد في هاد ال fichier نكوبيه هنايا، غنشد هاد ال fichier نكوبيه هنايا. انا دابا كاين في هاد la position، نبدل la position ندير la commande خدمات، نبدل la position نعاود ندير une autre commande et cetera. Donc sinon راه ما غاديش، donc هاد les démonstrations راه ما كافيش، d'accord. Bon، la dernière commande اللي بقات لنا c'est la commande MV. La commande MV. Donc la commande MV, qu'est-ce qu'il fait؟ Il permet de déplacer les fichiers au répertoire. Ça fait؟ Donc il permet de déplacer وكدير لي واحد الحاجة أخرى، il permet de renommer. Renommer هي كتبدل السمية. غادي نشوفوا امتى كتغونومي وامتى كديبلاس. صافي؟ نشوفوا امتى كتغونومي وامتى كديبلاس. Très bien. Donc supposons هاد TDI 1 بغيت نبدل لها السميه، بغيت نسميها TRI 2. TDI 1 بغيت نسميها TRI 2. TDI 1 بغيت نسميها TRI 2. Donc شنو كندير؟ كندير mv، كنشوف راسي فين كاين، انا كاين في ال mir. Donc soit كنرجع ولا كندير cd deux points، انا في ال tic وكندير la commande عاديه. Donc انا في ال tic دابا بغيت TDI 1 نرجعها TRI، غندير la commande mv. فين كاينه TDI 1؟ كاينه TRI TDI 1، ها la source. هادي هي اللي بغيت نبدل لها السميه. اشنو بغيت نسميها؟ Toujours TRI، بغيت نسميها TRI 2. هادي هي السميه الجديده. Donc باش تبان لكم مزيان، انا ندخل فيها TRI. Donc cd TRI، انا في TRI دابا ندير mv TDI 2 TDI 1. السميه القديمه، هادي هي سميتها القديمه، بغيت نسميها انا TRI 2. Bon، vérifier تبدلات، vérifier ب tree. شتي؟ بغيت نبدل par exemple السميه ديال هاد F 4 نسميها F 10، هاد F 4 هادي نسميها F 10 اللي كاينه في TRI 2. Donc شنو غندير؟ غندير mv. فين كاين انا؟ ما غاديش ندير F 4 نيشان، غادي ندير F 4 وصافي. خصني نشوف فين كاين، كاين في TRI، كاين هنا، ما بيناش هي ال F 4، خصني ندخل TRI 2 tout d'abord، TRI 2 slash F 4. شنو بغيت نسميها؟ TRI 2 بغيت نسميها F 10، صافي. علاش ال TRI 2 تعاودات؟ حيت ما كاينش انا في ال TRI 2 هنا، خصني ضروري ما نعاود ندخل ال TRI 2، صافي. Vérifier، ها هي ولات سميتها F 10. Bon، بغينا نروميو هاد F 4 اللي كاينه هنايا، بغينا نسميوها F 9. عطاونا la commande، انا كاين toujours في ال TRI، بغيت نبدل السميه ديال هاد F 4 نسميها F 9. Vous m'écrivez la commande. C'est clair. Donc je suis ici, mir 1، وبغيت نبدل السميه ديال TRI 2، بغيت نسميها TDI 1. C'est clair. Donc تقطعت la connexion. Donc قلنا mv، انا هنايا خاصني ندير deux points، deux points باش نطلع لل mir، deux points اخرى باش نطلع ل tic la racine، من tic باين عندي TDI، ومن TDI باين عندي TRI 2. اشنو بغينا نسميوها؟ ما ننساش، ماشي نجي ندير نيشان TDI 1، non، كنجيش ندير هكا comme ça. Donc خصنا نعطي ال chemin ديال la destination le même. Donc deux points slash deux points slash TDI slash TDI 1. Donc TRI 2 بغينا نسميوها TDI 1. C'est clair? Voilà, donc la commande test. نفيريفيو avec la commande tree. Donc la deuxième utilisation ديال mv هي déplacer. Donc بغينا déplacer، صافي، بغينا déplacer. شنو الفرق ما بين copier و déplacer؟ Copier كتاخد la source وكتاخد copie وكتحطها في la destination، la source كتبقى، ولكن déplacer كتهز la source ما كتبقاش، بحال كتحولها. D'accord. Bon، ناخدو exemple. Supposons انا نمشي ل tic. Donc cd deux points، انا فهمتك. بغينا نهزو هاد TRI 2، هاد TRI 2 بغينا نحولوها ل mir. Donc شنو غنديرو؟ غنديرو mv TRI 2 la source، فين غنحطها؟ في ال mir. وما تنساش انني كتبت هادشي بحال هكا حيت كاين déjà في النتيجه، يعني TRI باينه ليا وال mir باينه ليا. Je fais entrer. Donc la commande build، نديرو tri في TRI 2 اللي كانت هنايا ما بقاتش، تهزات وتحطات في ال mir. هادي كتسمى on a déplacé، جديت la source و déplacé تو la destination، ما بقاش عندي حتى حاجه في la source، صافي. Bon، شكون اللي عطاني la commande باش نهز ال TDI كامله ونحطها في ال TRI، نحطها حدا ال TRI، في وسط من ال TRI؟ Donc بغينا نهزو ال TDI بداكشي اللي في وسط منا كامل ونحطوها في وسط من ال TRI. ام في تي دي اي تي ار اي، ام في تي دي اي تي ار اي، فوالا، تري بيان. دونك علاش la commande ساهله؟ حيت كاين اصلا في ال MiTeC تيبانو ليا بجوج. دونك ام في تي دي اي غادي نحطوها في TRI، voilà. شتا؟ Donc TDI تهزات هي وتحطات في وسط من TRI. Bon، عطاوني la commande اللي غتهز ليا ال F8 من هنا، تهز ليا F8 من هنا و déplacer ها لل mir 2. ال F8 من هنا وتحط في ال mir 2 مع هادو. La commande MV، donc TRI TDI TDI 1 TDI 1 F8 غادي نحطوها في ال mir 2. Donc tri، لا، F8 ولا 8، ما بقاش bien sûr عندي في TDI، صافي. Donc هنا في هاد les commandes خاصك ترد البال سميتو، ترد البال les chemins. Donc الا رديتي البال les chemins راه ما كاينش مشكل. Donc la commande كتعرف لاش كتصلح. C'est bon. Voilà, donc c'est tout ce qui concerne cette séance.